Hi and welcome again to another recording for Survey of British History Culture 1. أهلا بكم مرة تانية في محاضرة جديدة من محاضرات مسح لتاريخ بريطانيا Culture 1 ثقافة 1 والكود بتاعنا 1105. Today we deal with Unit 3 of the book Anglo-Saxon Britain بريطانيا الأنجلو-ساكسونية أو بريطانيا في عصر قبائل الأنجلو ساكسونيون. هنتكلم النهاردة عن الانفيجن اجتياح هذه القبائل لإنجلترا and the migration waves that settled later on in بريطانيا. نبص كده مع بعض. Let's remember three important dates. نفتكر الثلاث تواريخ المهمة من الوحدة اللي فاتت. 55 BC and 54 BC. These are the first Roman expedition and the second Roman expedition, and both failed. الحملات الرومانية الأولى والثانية ودول فشلوا. And then we have invasion and conquest 43 AD. الاجتياح والغزو الكامل لبريطانيا والفتح سنة 43 بعد الميلاد، واستمر الاستعمار الروماني لغاية سنة 410 بعد الميلاد. في تواريخ تانية مهمة هناخدها النهاردة. 409 410 449 and then 1066. نشوف التواريخ دي بترمز ليه. 409 the last legions of the Romans left the province of بريطانيا. في التاريخ ده آخر فيلق من فيالق الجيش الروماني ساب إقليم بريطانيا. 410 بعد ما الرومان سابوا أرض بريطانيا، الجيش الروماني ساب أرض بريطانيا بلا حماية، بدأت الهجوم beginning of raids أو الإغارات from neighboring tribes من القبائل المجاورة، وكانوا من البيكتس والسكوتس والآيرش والساكسونز. قبائل البيكتس والسكوتس والآيرش والساكسونز، وهنعرف بالتفصيل دول جم منين. and then بعد الهجوم اللي قعد سنين 449 بداية الاجتياح أو الغزو الرسمي من الأنجلو ساكسون، من قبائل ما يطلق عليه الأنجلو ساكسونيين. 455 full scale migration، مش اجتياح بمعنى حرب، لكن بدأ يبقى في نوع من الهجرة الكاملة أو الشاملة. وبعد كده التاريخ الأخراني end of the Anglo-Saxon rule، نهاية حكم الأنجلو-ساكسونز في بريطانيا. Now let's begin our story of how Britain turned from a Romanized province into the Anglo-Saxon country that it would be. نشوف اتحولت بريطانيا ازاي من الإقليم الروماني اللي قعد فيه الرومان حوالي تقريبا 400 سنة إلى البلد الأنجلو ساكسوني اللي اتنقل له قبائل من أوروبا. هنشوف البلاد دلوقتي اللي اتنقلت منها هذه القبائل واندمجوا في النسيج القومي بتاع بريطانيا، وأصبحت بريطانيا دولة أنجلو ساكسونية. Around 409 AD التاريخ ده مهم جدا، 409 زي ما قلنا في أول سلايد، لأنه ده تاريخ انسحاب العساكر أو الجيش الروماني من بريطانيا باختيارهم. It is the last of the legions withdrawal أو when the last of the legions of the Romans left the province of Britannia to deal with domestic problems. Domestic
مشاكل داخلية أو داخلية محلي problems مشاكل في الوطن الأم back there in Italy وفي بقية المستعمرات اللي كانت مهددة. The Roman Empire was falling apart. الإمبراطورية الرومانية كانت تتهاوى. falling apart تتهاوى أو تنحدر أو تنهار. Ties with the Roman Empire and especially ties with Rome, which is now present Italy, were not severed. Ties and contacts were not cut, and they stayed very strong for some time, especially in the southeastern part of Britain. Why? Because of trade, communications, and contacts. Results النتائج أو النتيجة Britain was left to petty kings and divided warlords. ما بقاش موجود أو بريطانيا تركت ل petty kings ممالك ضعيفة أو ملوك ضعيفة and divided warlords who were not united. Historians have few details about their alliance. مفيش records مفيش تاريخ واضح لعلاقات الملوك دي أو الممالك دي ببعض. Historians المؤرخين have few details عندهم تفاصيل قليلة قوي about their alliance عن تحالفات القادة and the various territories they ruled in Britain. والأقاليم اللي كانوا بيحكموها ما كانش فيه تفاصيل مسجلة تحكي التحالفات اللي كانت بينهم وكانوا بيحكموا ازاي. انه المؤكد one fact تبقى حقيقة واحدة one fact remains they were not united ما كانوش متحدين they were not brought together under one ruler or one king لم يتحدوا تحت لواء واحد أو ملك حكم ملك واحد ما كانش فيه unity ما كانش فيه identity. So 410 what happened to the Romanized province after the Romans left حصل إيه يا ترى للإقليم الروماني ده بعد ما الرومان سابوه ومشوا. احنا قلنا في السلايد اللي كان فيها التواريخ المهمة انه بدأ يحصل هجوم من القبائل المجاورة اللي كانت موجودة في الشمال واللي كانت موجودة في الغرب. احنا عندنا في الشمال زي ما شايفين في الخريطة سكوتلاند، في الغرب ويلز، وعندنا كمان ايرلند. يا ترى السكوتس والبيكتس والايرش جم منين؟ So the repeated attacks and invasions from the neighboring barbarian raiders الهجوم المتكرر والاجتياح أو الغزو أيضا المتكرر للمنطقة اللي هي فيها إنجلترا حاليا أو إقليم بريطانيا أو ال Romanized province of Britannia was subject to those attacks from the Scots and the Picts who came from Scotland in the north جم من اسكتلندا في الشمال and the Irish القبائل الأيرلندية from the west من الغرب. These were fierce pagan tribes untouched by Christianity. ما كانش القبائل دي لمسها الدين المسيحي لكن زي بقية القبائل اللي كانت موجودة حوالين بريطانيا كانوا قبائل وثنية وأشداء. The map to the left shows us in circles the places from which the Picts and the Scots and the Irish attacked Roman Britain. Here are the Picts, the Scots, and the Irish. Aggression from these tribes continued for years
until 449, a very critical year. تاريخ مهم جدا بالنسبة لنا. In that year, something happened that triggered the coming of the Anglo-Saxon tribes. في السنة دي حصل حاجة كانت المحرك لمجيء قبائل الأنجلو ساكسون إلى بريطانيا. هنشوف حصل إيه. The year 449 marks the fateful decision that began the Anglo-Saxon invasion of Britain. التاريخ ده مهم جدا 449 لأنه بيشير للقرار القدري أو القرار التراجيدي الذي بدأ هجوم أو اجتياح قبائل الأنجلو ساكسونز لبريطانيا. حصل إيه يا ترى في 449؟ In 449 King Vortigern، الملك اللي كان اسمه فورتيجرن، وهو يوصف بأنه ملك البريطانيين، كان من أقوى الملوك في الممالك اللي موجودة. He sought aid، طلب مساعدة. sought الماضي بتاع seek aid، يطلب المساعدة. from mercenaries to end years of aggression by neighboring tribes. mercenaries المرتزقة غير الauxiliary troops. احنا ذكرنا قبل كده في اليونت بتاع الرومان كلمة auxiliary troops. auxiliary قوات مساعدة من المستعمرات يدينوا بالولاء للجيش بتاع الإمبراطورية الرومانية. لكن كلمة مرتزقة هنا بمعنى إن هم لمن يدفع أكثر، هي قوات تؤجر للحرب. يعني loyalty does not come in the equation. الولاء ما بيجيش هنا في المعادلة. years of aggression by neighboring tribes، السنوات الطويلة من العدوان من البيكتس والسكوتس والآيرش. He called on two of the most famous mercenary Germanic commanders. طلب مساعدة اتنين من أشهر القوات من القبائل الجرمانية اللي كانوا بيأجروا نفسهم للحرب. كانوا مشهورين جدا جدا. The warrior brothers، الإخوة المحاربين هينغست and هورسا، دول من مناطق في الدنمارك وألمانيا. This event in history، هذا الحدث في التاريخ، this seeking of help from the mercenary brothers أو mercenary warrior leaders Hengst and Horsa is traditionally recognized as the beginning of the Anglo-Saxon invasion. يعرف أو متعارف عليه تقليديا في التاريخ بأنه بداية الغزو أو الاجتياح الأنجلو ساكسوني لبريطانيا or the Dark Ages. And when we say Dark Ages, we mean years of fighting between kingdoms and subkingdoms and tribes. Hengst, one of the brothers, found the land of the Britons to his liking. عجبته أرض بريطانيا. And so decided to trick the king into giving him a piece of land. So he decided to trick يخدع King Vortigern into to trick somebody into يخدعه بأنه يعمل إيه؟ give him a piece of his land. يديه حتة من أرض مملكته. What did he do? عمل إيه؟ He offered his beautiful daughter to Vortigern in marriage. كان له بنت جميلة جدا اسمها روينا. عرض على King Vortigern إن هو يجوزها له and asked to have power over كنت. وفي المقابل طلب to have power over إنه يسيطر على جزء من الأراضي البريطانية، وكان منطقة كنت اللي هي باللون الأحمر. ده تصور لبعض الفنانين لزواج أو إعجاب فورتيجون بروينا، الصورة الملونة الإعجاب الشديد and then الصورة الأبيض في أسود الاحتفال بزواجه. After the full victory over the Picts، بعد ما انتصروا كاملة على البيكتس والسكوتس والآيرش، البيكتس والسكوتلنديين والأيرلنديين،
The Germanic mercenaries, Hengst and Horsa, and their troops decided to stay and expand their dominion over other parts of Britain. قرروا إن هم يقعدوا في بريطانيا، في أرض بريطانيا، مش مجرد إن هم حاربوا وعملوا اللي عليهم وخدوا تمن الحرب دي، لكن they decided to stay من منطقتهم في كنت، الجزء اللي هم خدوه، and expand their dominion. To expand dominion يعني يوسع سيطرته أو حكمه over other parts of Britain. Now the first group of the Anglo-Saxons settled now in Britain. Now they would call other tribes to come and join them. يا ترى مين اللي جم وانضموا إليهم؟ هنشوف دلوقتي. In the year 455, more tribes from the neighboring coasts of the Netherlands, Denmark, and Germany started to cross the North Sea in full-scale migration waves. نشوف مع بعض الأماكن اللي جم منها. عندنا الجزء ده اللي هو الدنمارك اللي مكتوب عليه جوتلاند، أنجيليا جنوب الدنمارك، ساكسون and فريزي. هنشوف الأماكن دي تاني دلوقتي على الخريطة. سنة 455 بدأ يبقى فيه أمواج من الهجرة بعد ما استقر الأمر بالمجموعة الأولانية اللي جت مع هينكست and هورسا. So here is the North Sea and the tribes came from Denmark, Netherlands, and Germany. Saxons were German Dutch، خليط من الألمان German and الهولنديين Dutch، والداتش سكان النذرلاندز أو بلاد هولندا اللي كانوا في المنطقة دي أهو الجزء ده. Angles were from South Denmark الجزء اللي هو ده. They were southern Danish سكان دنمارك الجنوب. And the Jutes were from North Denmark الجزء ده. They were northern Danish دنمارك من الشمال. نبص تاني على الخريطة. Germany, Netherlands, and South Denmark اللي عليهم الدوائر. ومن North Denmark or the coastal area of Denmark جم الجوتس. الفريزيان قبائل الفريزيا أو الفريزيان جم من منطقة الساحل الكوستال اريا اللي هي من الدنمارك معدية على جزء من ألمانيا and the Netherlands هولندا الجزء ده. So when we say Germanic tribes قبائل الجرمانية يبقى قصدنا الأنجلز الساكسونز اليوتس أو الجوتس and the Frisians. المجموعة الأولانية والتانية جايين من النذرلاندز South Denmark and Germany. المجموعة الثالثة والرابعة Jutes and Frisians from North Denmark and the Frisian coast اللي هو coastal Denmark. Now what did they do when they arrived? They took over the lands of the Britons. استولوا على الأرض بتاعت البريطانيين and pushed them back. أزحوهم إلى الخلف أو إلى الغرب moving them to the fringes in the west. نقلوهم أو زحوهم في المناطق الحدودية the fringes أو المناطق الهامشية الحدودية. Let's see the map again.
any help from old friends, and by old friends here I mean the Romans. The Romans who were there, who were colonizers before, who left with them and who Romanized the province اللي حولوا بريطانيا لمنطقة رومانية قبل كده. طيب, the kings and warlords tried to seek the help of the Roman general Flavius. الملوك وقادة الحرب البريطانيين حاولوا يطلبوا مساعدة القائد فليفيوس الروماني. لكن Flavius was not free. He was busy fighting Attila the Hun. كان في حرب شرسة مع الإمبراطور أتيلا قائد قبائل الهان in Gaul في modern France. And he was also fighting other aggressions from other tribes. كان برضو متورط في حروب كثيرة وعدوان كثير ومتكرر من قبائل أخرى على الإمبراطورية الرومانية. ده فليفيوس وده أتيلا the Hun. Anglo-Saxon migration waves اتقسمت لأكتر من موجة. The first wave of Anglo-Saxon migrants came in 3 ships and a big fleet. جت في 3 سفن كبيرة وأسطول ضخم. They were victorious, حققوا نصر على البريتنز and conquered the center of Britannia. قهروا أو استولوا على وسط بريطانيا. Leaving the indigenous Britons, سابوا بقية أهل البلاد الأصليين البريطانيين أو the Romanized Britons علشان نبقى أكثر تحديدا البريطانيين اللي هم Romanized دلوقتي. سابوهم في اسكتلندا in the north, ويلز في الوست and Cornwall في الساوث في الجنوب. نشوف الخريطة مع بعض عشان نشوف الأماكن. سكوتلاند, ويلز and Cornwall زي ما احنا شايفين مكتوب فيها بريتنز بريتنز بريتنز، لكن القبائل استولت على المنطقة اللي في الوسط. It was a large-scale migration. كانت هجرة على نطاق واسع rather than an invasion. The migrants supplanted the indigenous people of Britain. المهاجرين حلوا محل أهل البلاد الأصليين في الأماكن اللي استقروا فيها. Many historians, في بعض المؤرخين بيقولوا أو بيقترحوا إنه the Britons were slaughtered in hundreds of thousands by the invaders. إنه الانتقال أو الهجرة دي ما كانتش سلمية قوي زي ما في بعض الناس بتصورها، لكن هم ذبحوا they slaughtered hundreds of thousands مئات الألوف من البريطانيين في حاجة زي مسح عرقي أو إبادة عرقية. It was a complete wipe out. مسح كامل للبوبيوليشن اللي كان موجود. إبادة عرقية يعني genocide. The newcomers الأنجلو ساكسونز دول احنا هنطلق عليهم بقى لقب واحد اللي هو الأنجلو ساكسونز، الأربع قبائل دول. The newcomers were mainly deep sea fishermen. كانوا أصلا صيادين لأعماق البحر. في صيادين اللي على الشط العادي وفي الصيادين اللي بياخدوا المراكب لأعماق البحر. They fish أو they take the ships into the deep. And they were also farmers, مزارعين, hunters, صيادين, and pirates وقراصنة. And they had seamanship and navigation skills. كان عندهم مهارات عالية جدا في الملاحة. The name English is derived from the first group, Engelsland أو England, أرض الإنجلز أو أرض إنجلترا. يا ترى كان في resistance؟ Yes, of course. There was a period of resistance. كان في فترة للمقاومة to the continuous incursions of the Germanic tribes. كل ما يحصل incursions غارات أو غزو بيحصل طبعا مقاومة. One of the fiercest periods of resistance من أشهر وأعنف الفترات في المقاومة
was during the early 6th century led by King Arthur. King Arthur الملك آرثر من الشخصيات المشهورة جدا في التاريخ. مجموعة تسمى بفرسان المائدة المستديرة The Knights of the Round Table. Both Arthur the legendary Arthur شخصية آرثر الأسطورية دي and his Knights of the Round Table put a very good fight against the Anglo-Saxons. قاموا بمقاومة شديدة جدا ضد الأنجلو-ساكسونز، لكن في النهاية المقاومة اتكسرت. After they prevailed and after they broke resistance, what are the changes that took place in Anglo-Saxon Britain? What changes did the Anglo-Saxon introduce to this new land that they have settled in? The Anglo-Saxons في الآخر prevail. Resistance is finally broken. في نهاية الأمر سيطر الأنجلو-ساكسونز على بريطانيا وكسروا المقاومة. The Anglo-Saxons then shaped England into 7 kingdoms. بعد ما استقر لهم الوضع بدأوا يقسموا البلد ل7 ممالك، كل مملكة قعد فيها مجموعة من القبائل. نشوف كده مع بعض. Saxons settled in Essex, Sussex and Wessex. كل ما ينتهي بأشباه كلمة Saxons، Essex، Sussex، Wessex قعدوا في قبائل الساكسونز. الجوتس settled in كنت اللي هي باللون الأخضر. Angles settled in North and Midlands Britain. قعدوا في Northumbria, Mercia and East Anglia. But what makes the coming of Anglo-Saxons a significant part of British history? إيه اللي بيخلي مجيء الأنجلو-ساكسونز جزء مهم من تاريخ بريطانيا؟ The Anglo-Saxon settlers were effectively their own masters. كانوا بالفعل effectively وبوضوح their own masters. كانوا مستقلين أسياد أنفسهم. They brought their own culture. جم وجابوا ثقافتهم اللي كانت مختلفة تماما عن الثقافة الرومانية. And did little to keep the legacy of the Romans alive. ما بذلوش أي مجهود علشان يحافظوا على التراث الروماني، فحصل انحدار في أغلب نواحي التقدم الرومانية في بريطانيا. In their original homelands في بلادهم الأصلية اللي هي في النذرلاندز وفي دنمارك وفي جيرماني والفريزيان كوست they were untouched by the Romans. لم يتأثروا بمجيء الرومان ولم يدخل الرومان أراضيهم. So in England they resumed their old pattern of life. استمروا مرة أخرى في أسلوبهم القديم أو أسلوب حياتهم القديم. Old pattern أسلوب قديم of life للحياة. The Anglo-Saxon replaced the Roman stone with wooden ones. ما كانوش بيحبوا المباني الحجرية اللي كان الرومان مبدعين في إنشائها. And so they moved back the buildings into wooden ones. الأنجلو-ساكسونز were pagan people. كانوا شعوب وثنية who had their own beliefs and gods. كان عندهم معتقداتهم الخاصة بيهم والآلهة أيضا الخاصة بيهم. When they came to England they brought these with them. جابوا الآلهة بتاعتهم معاهم والمعتقدات بتاعتهم معاهم and they totally ignored the Christian faith. من الآلهة المشهورة جدا الأنجلو ساكسون gods الإله أودن أو وودن إله السماء وهو إله الآلهة، والآلهة فريا إلهة الأرض، وهما الاثنين آلهة تسيطر على جنة الأبطال المسماة بوالهالا. In 597 the Pope of Rome sent
monk Augustine to reintroduce and convert the Anglo-Saxons to Christianity. ما تسابوش وثنيين لفترة طويلة. بابا روما the Pope of Rome بعت لهم الراهب أوغسطين علشان يقدم لهم مرة أخرى الديانة المسيحية and convert the Anglo-Saxons ويحولهم للديانة المسيحية. نتيجة لكده بدأت فترة غنية جدا تم بناء فيها مجموعة من الأديرة والكنائس المعروفة جدا أيامها. monasteries الأديرة، والمونستري مختلف عن التشيرش. التشيرش ده مكان للعبادة للعامة، يعني public place of worship، ولكن المونستري هو دير يقيم فيه الرهبان، وهو ليس مكان لعبادة عامة الشعب، يعني ليس لدخول عامة الشعب، ولكنه مكان يقيم فيه الرهبان والراهبات للتعبد والدراسة وخدمة الرب. Monasteries were established and became centers of learning، ودي كانت بداية الجامعات في أوروبا، إنه الأديرة بيبقى ليها large libraries، مكتبات ضخمة جدا that contained books from all the corners of the earth، وكانت manuscripts مخطوطات بيحافظوا عليها جدا ويعاد نسخها مرة أخرى. Monks and nuns الرهبان والراهبات did not only spend their time in prayer and taking care of the monasteries، لم يكن واجبهم الصلاة فقط prayer taking care of the monasteries رعاية الدير، but they also studied the rich libraries of the monasteries، لكنهم كانوا بيدرسوا هذه المكتبة أو المكتبات الضخمة اللي موجودة في الأديرة، وكانت مكتبات غنية جدا بالعلم. The libraries were filled with valuable manuscripts، كانت مليانة المكتبات دي بمخطوطات manuscripts قيمة للغاية. الكتب books or manuscripts المخطوطات were copied by hand، كانت بتتنسخ باليد، وكانت بتاخد فترة طويلة جدا في النسخ، لأن ما كانش فيه اختراع المطبعة أياميها، لسه ما كانش وصل للمجتمع الإنساني. and they were decorated or illuminated، decorated بتتزخرف، illuminated بتطعم بمية الذهب by the monks، دي من أحد وظائف الرهبان في الأديرة. What about art? The Anglo-Saxons were not just bloodthirsty warriors, but they were very skilled craftsmen and metal workers. الأنجلو-ساكسونز ما كانوش بس مشغولين بالحرب، وما كانوش bloodthirsty متعطش للدماء warriors محاربين. They were very skilled craftsmen، حرفيين مهرة. craft الحرفة، crafts حرف، craftsmen حرفيين. metal workers metal معدن، worker صانع، metal worker على بعضها حداد أو صانع مشغولات معدنية. They used gold and jewels، والjewels were brought to Britain from as far away as Persia، من بلاد فارس وبلاد أخرى طبعا. creating beautiful art. Jewelers الجوهرجية made beautiful brooches الدبوس المزخرف، beads الخرز، bracelets أساور، ornaments حلي أو زينة from gold من الذهب and gemstones الأحجار الكريمة and glass. الحاجتين اللي في الصورة اللي احنا شايفينهم دول نماذج للمصنوعات اللي كانوا بيعملوها الحرفيين المهرة أو المجوهراتية. الصورة الثانية دي من عصر الملك ألفريد the Great، ألفريد العظيم، وهنتكلم عليه بالتحديد في الجزء الثاني من اليونت في المحاضرة الجاية. دي نماذج أخرى. These are also examples of fantastic works, rings, brooches.
This is the buckle اللي هو في الصورة اللي تحت. الbuckle of a belt، الجزء المعدني اللي في الحزام. الجزء اللي فوق أو الصورتين اللي فوق دول these are wood works، أعمال خشبية على أبواب من الخشب، صناعة الأنجلو ساكسون. ده قناع helmet وجميل جدا، مصنوع من النحاس والحجارة والفضة. metal workers made iron tools، كانوا بيعملوا أدوات من الحديد دقيقة جدا. knives، سكاكين. shields، دروع. and swords، السيوف. wood workers، صناع الأدوات الخشبية made wooden bowls، القدر أو الصحون الخشبية. furniture، carts. wheels، العجلات. potters، الخزافين أو الخزافون made pottery from clay، من الطين. Britain's political landscape underwent many changes during the Anglo-Saxon rule. يا ترى إيه التغيير اللي حصل سياسيا على شكل بريطانيا أيام الأنجلو-ساكسونز؟ The early settlers of Anglo-Saxons kept to small tribal groups. احتفظوا بشكل القبائل الصغيرة اللي لما بتتجمع على بعض بتعمل ممالك. These groups formed kingdoms and sub-kingdoms. عملت ممالك وsub-kingdoms، ممالك فرعية أصغر، مملكة كبيرة وممالك أصغر منها. What was the administrative political structure of those kingdoms؟ يا ترى الشكل الإداري والسياسي كان إيه للممالك؟ The tribal system of the Anglo-Saxon was highly organized. النظام القبلي كان نظام دقيق وشديد التنظيم. Based on kingship، كان قايم على الملكية. A king is elected by a council، الملك بينتخبوا مجموعة من الأعضاء في مجلس، والمجلس ده يطلق عليه the council of elders أو الويتان أو الفيتان، مجلس الكبار أو مجلس شورى كبار الدولة. The king ruled a kingdom or sub-kingdom, and the kingdom was formed of his tribe members. كانت المملكة دي تتكون من أعضاء عائلته وأعضاء القبيلة التي تتبعه. He was aided by barons، المساعدين بتوعه كان يطلق عليهم اسم البارونات. trusted aides and royal kin، وكانوا من المساعدين الموثوق فيهم ومن أفراد عائلته الملكية. and earls، والearls اللي هم الwarriors المحاربين. and life was mainly agricultural، كانت الحياة بشكل عام زراعية. herds of cattle constituted the main source of wealth، وكان رعي الغنم أو الغنم بشكل عام والماشية هي مصدر الثروة الرئيسي. One of the most important achievements of the Anglo-Saxons in Britain، من أشهر إنجازاتهم في بريطانيا what is called، ما يطلق عليه the Anglo-Saxon Chronicle، مدونة التاريخ الأنجلو ساكسوني. إيه المدونة التاريخ الأنجلو ساكسوني؟ هنعرف المعلومات عن أي حضارة أو أي دولة من فين؟ from recorded history، التاريخ المكتوب. So most of the information we have about Anglo-Saxons come from the Anglo-Saxon Chronicle. This chronicle was a year-by-year account of all the major events of the time of the Anglo-Saxons. الأحداث الرئيسية المهمة كان يتم تدوينها سنويا في مخطوط ضخم له نسخ مختلفة توزع على الأديرة. The important battles, for example، الحروب المهمة تسجل بالتفصيل. The rise and fall of bishops and kings، سطوع نجم وظهور وانحدار مثلا دور رجال الدين وبعض الملوك في الممالك.
وكان بيقوم بالمهمة دي المونكس and the nuns in the monasteries. الرهبان والراهبات هم اللي كانوا بيقوموا بالتدوين وكتابة تفاصيل هذه المدونة this chronicle. أول ما بدأ كتابة الكرونيكل كان في عصر ألفريد ذا جريت اللي احنا هنتكلم عليه برضو في المحاضرة الجاية. During the 8th century القرن الثامن the Anglo-Saxon political identity emerged. بدأ ما يطلق عليه الهوية السياسية للأنجلو ساكسون بتظهر في الفترة دي. من الأمثلة الواضحة جدا للهوية السياسية للأنجلو ساكسونز what we call the beginning of border making and territory delineation. border making ترسيم الحدود to make borders يعني يرسم الحدود and territory delineation. territory اللي هو إقليم ذو سيادة. delineation تحديد إقليم ذو سياسة. والمثل الواضح جدا كان في مملكة ميرسيا the kingdom of Mercia. Mercia was one of the most powerful kingdoms in Britain, Anglo-Saxon kingdoms in Britain, from 600 to 900 AD. It annexed or gained the submission of other kingdoms around it, زي East Anglia, Essex, and Wessex, and made alliances with Kent and Sussex and Northumbria. King Offa of Mercia was one of the most powerful Anglo-Saxon kings. He united with other kingdoms and built a huge dike to separate his kingdom from the land of invading and troublesome tribes from Wales. لو بصينا جنب مرسيا الجزء ده this is Wales. نعلم عليها كده الجزء ده this is Wales. And Mercia was always subject to attacks and invasions from the troublesome tribes of this part of Britain. So, King Offa decided to construct or to build a huge dike. خط حدودي يمشي من فوق لتحت يفصل بين Mercia and Wales. It was a long and large ditch. كان فاصل ترابي ضخم زي كده الفاصل الترابي بتاع خط بارليف. It was 80 miles long. It cut the west from the rest of England. قطع ويلز اللي هي كانت في الوست from the rest of England. وكان ده a political statement إعلان سياسي. This dike was a political statement. It defined the borders of what was to become England. ورسم أو حدد حدود ما سوف يصبح لاحقا إنجلترا. Thank you very much for your attention, and next time we will take the second half of Unit 3 and we will learn how the Vikings, the tribes of the Vikings, قبائل الفايكنجز, attacked and invaded Anglo-Saxon Britain. Thank you very much.